أهلا بكم. حلقتنا النهاردة عن المجهود والنشاط البدني وعلاقته بالصحة. هل هو بيحسن الصحة ولا بيزيد من مشاكل الصحية؟ وهل الكسل والخمول في كل الأحوال دائما بيؤدي إلى سوء الصحة وتدهور الصحة بتاع الإنسان؟ ده اللي هنشوفه النهاردة في حلقتنا عن المجهود والتعب والشقة والعمل الشاق اللي بيبذله الإنسان. هل هو بيؤدي إلى تحسين صحته مقابل الكسل والخمول؟ والأعمال المكتبية هل هي بتؤدي على الدوام إلى سوء صحة الإنسان؟ وإيه علاقة الرياضة بالموضوع ده؟ هل الرياضة في كل الأحوال بتؤدي إلى تحسين الصحة؟ وهل ممكن الإنسان يستغنى عن النشاط الرياضي ويكتفي بالمجهود المبذول أثناء العمل؟ كل ده هنشوف النهاردة في حلقتنا، ولكن بعد الفاصل فابقوا معنا. أهلا بكم مرة تانية. يعني الجماعة بتوع العلم دول ما بيسيبوش حاجة إلا ويدوروا فيها ويفصصوها، وما بيكتفوش بالكلام اللي ينسمع. معظمنا بيقول إن والله ده الجماعة اللي بتشقى والناس اللي بتشتغل ديت وبتتعب بالثمان ساعات والعشر ساعات وبتشيل حاجات وبتطلع سلالم وبتجري في الشايل حاجات وعنده اوردر وعنده تسليم وعنده تعب وارهاق، دول أكيد صحتهم كويسة، ما بيجولهمش أمراض قلب، ما بيجولهمش سكر، ما بيجولهمش ضغط. أما الناس بقى اللي قاعدة على مكاتب وقاعد طول النهار ماسك السندوتش ويقابل الجمهور وعمال يكتب بالقلم وهدي وروح هدي وجاي تعالى هنا وبتاع فوت علينا بكره، الناس دول يعني كرشهم بيكبر وبتركبهم الامراض بسرعه والسكر والضغط والكلام ده، وكل ده يعني شيء واضح قدام عينينا. الجماعه بتوع العلم ما بيكتفوش بالكلام ده خالص. في بحث معانا النهارده منشور من 9 ايام بس، منشور يوم 8 ابريل سنه 2021، يعني من 9 ايام بس، في مجله يعني اللي هو مجله القلب، جورنال اوف يوروبيان هارت، مجله القلب الاوروبي، نشرها جمعيه او تابعه لجمعيه القلب الاوروبيه. باحث بروفيسور دنماركي ومجموعة البحثية في الدنمارك اسمه أندرياس هولترمان. اسم غريب طبعا، الجماعة بتوع الدنمارك دول وهولندا دايما أساميهم هولترمان والكلام ده. البروفيسور ده عمل بحث على أكتر من 104 ألف إنسان، 104,400 إنسان، عمل عليهم بحث استغرق من سنة 2003 لسنة 2014، يعني حوالي 11 سنة. يجيب الناس 104,000 دول رجال ونساء، وكان بيتراوح عمرهم من 20 سنة ل100 سنة. يعني انت من اول 20 سنة ل100 سنة تيجي يا عم تشترك معانا في البحث بتاعنا ده. طيب احنا هنسألك شوية اسئلة. انت بتشتغل ايه؟ طبعا من نوع الشغل بتاعه بنعرف بيشتغل كام ساعة وبيعمل مجهود قد ايه في الشغل. فمثلا بيشتغل كذا يبقى دي اعمال مكتبية، دي نشاط مش عارف متوسط، دي نشاط كبير. طيب انت بتمارس رياضة ولا لا؟ واذا كنت بتمارس رياضه نوعها قد ايه وفترتها قد ايه في اليوم ولا كل اسبوع ولا كل قد ايه؟ ايه الامراض اللي عندك حاليا وهكذا. خدوا الناس دي تابعوها لمده 10 سنين، يعني كل واحد اذا خدوه في 2003 يسيبوه في 2013، وكل سنه ياخدوا منهم استبيان ويشوفوا حالتهم الصحيه وصلت لايه. طبعا في الفتره الطويله دي في ناس منهم توفاها الله، وطبعا كان اللي بيتوفى في فترة 5 سنين من الدراسة، يعني إذا ما عداش عليه 5 سنين فأكتر بيخرجوه من الدراسة دي عشان الدراسة ما تكونش فيها عوامل تانية. وطبعا برضو كنسلوا العوامل اللي هي الناتجة عن الحالة المادية والمستوى الاجتماعي والكلام ده، عملوا إيه يعني معادلات تكنسل الفروق دي. وخدوا الناس دي شافوا ايه اللي حصل لهم في خلال 10 سنين. بعضهم توفى، بعضهم جات له امراض قلب، بعضهم جاله امراض جلطات في المخ، وحسبوا كل ده ودخلوه معادلات واحصائيات دقيقه جدا واستنتجوا الاتي. النتائج اللي عارضها عندك دلوقتي نتائج رهيبه جدا، وعكس ما احنا كلنا متوقعين. كلنا بنقول والله الناس اللي بتتعب في الشغل والشقيانه دي صحتها احسن من الناس اللي قاعده على مكتب ومريحه، تمام؟ لكن على العكس وعلى النقيض من كده خالص. زي ما حضراتكم شايفين هنا في الشكل اللي قدامنا ده، الجزء الاسفل اللي بالاحمر ده نشاط مجهود مبذول في العمل، ملوش علاقه بالرياضه خالص. الجزء اللي اعلى منه ده نشاط مبذول في الرياضه. هنلاحظ ان الجزء الاسفل عاملينه بالاحمر،
واللي فوق عاملينه بالاخضر بتاع الرياضه. ده بيشير لايه؟ لكن بص الاول عندك تحت كده هتلاقي راسم رسمات صغيره بادئ من تحت بواحد قاعد على مكتب ما بيتحركش، يعني طول النهار كده قاعد شغلته ايه؟ اعمال مكتبيه. واحد تاني اللي احسن منه واقف على كاشير او بيناول حاجات، يعني بيتحرك ايه ويشيل حاجه دي يديها للجمهور ويسلمها وايه ويعني فلوسه كان ياخد فلوسه. واحد تالت بيطلع على السلم وبيناول يعني زي الدليفري والحاجات ديت، فده مجهود اكبر شويه. واحد رابع بقى شغال في مصنع وبيشيل وحاجات تقيله واعمال شاقه، يعني شغل تقيل جدا. فالسهم بتاعنا بيطلع من اسفل لاعلى، من اقل مجهود الى اعلى مجهود اثناء العمل. لو ان الكلام ده يعني تأثيره على الصحة تأثير سلبي. فمثلا ده كل ما ازدادت مشقة العمل بتزيد خطورة الوفاة بالأمراض، يعني أمراض القلب والجلطات والأمراض بتاعة الأوعية الدموية، لأن احنا قلنا دي مجلة متخصصة بأمراض القلب والأوعية الدموية. بتزيد الخطورة الوفاة بالأمراض دي بنسبة 27%. وبنسبة الوفاة وبتزيد خطورة الإصابة بالأمراض دي سواء بالوفاة أو غيرها بنسبة 35%. يعني ممكن يجيله مرض القلب بس ما ماتش بمرض القلب لسه، الدراسة انتهت وما كانش مات. فنسبة 35% بيصابوا بأمراض القلب والجلطات والكلام ده سواء كانوا على قيد الحياة أو لا، منهم 27% ماتوا. 35% من الناس اللي ادرجت في الدراسة دي رقم كبير جدا، يعني مهول بالنسبة ل104,000، يعني رقم كبير جدا، رقم يعني يعني بيشير إلى أن هذا الأمر خطير جدا. على النقيض من كده الجزء الأعلى الأخضر هنلاقي السهمين عكس بعض. السهم اللي على الشمال اللي طالع ده كل ما كانت الرياضة الإنسان بيمارس الرياضة بدرجة أكتر. فأول واحد عندنا قاعد طول النهار بيتفرج على التلفزيون، ويعني يوم راح حاطط رجل على رجل يوم أنتخ. الاخ التاني يعني بيخرج يعمل شويه تمشيه كده وياخد الكلب بتاعه يمشيه يعني ربع ساعه نص ساعه. اللي اكتر منه بيعمل يعني بيركب العجله وبيعمل نشاط بقى بايكنج والكلام ده يعني بيبذل مجهود اكتر منه بشويه. اكتر واحد ده بقى بيجري على رجليه، جري بقى بياخد له نص ساعه كل يوم جري ورياضه يعني وايه، يعني شغل جامد جدا. دول بيبذلوا مجهود. فلاقوا ان الناس ديت على النقيض من الناس اللي بتبذل مجهود أثناء العمل، الناس ديت صحتها أحسن. فمثلا بتقل خطورة الوفاة بالأمراض القلب والأوعية الدموية اللي هي جلطات وخلافه وأمراض قلب يعني الكتير كلنا عارفينها، بتقل الخطورة بنسبة 40%، يعني رقم مهول جدا. وبتقل خطورة حدوث أمراض قلب عموما يعني بنسبة 15%. يعني بتقل نسبة إصابة بأمراض القلب عندهم بنسبة 15، وبتقل نسبة الوفاة بالأمراض دي. هيموت من حاجة تانية ممكن إنه يموت بأمراض القلب والكلام دي تقل بنسبة 40%. طيب إيه الفكرة؟ ما الاتنين بيعملوا مجهود، ده بيعمل مجهود وده بيعمل مجهود، ويمكن المجهود الرياضي بيكون أكثر مشقة وأكثر تعب. هم لقوا إيه؟ لقوا إن المجهود المبذول أثناء العمل برغم إنه هو قليل إلا إنه بيستمر فترة طويلة من 7 ل 8 ل 9 ل 10 ساعات في اليوم. والمجهود ده بيأثر على عضلة القلب وبيتعب القلب وبيتعب الدورة الدموية. لكن المجهود اللي هو مبذول فيه خلال نص ساعة بالكتير تبذل مجهود كبير وتعمل يعني رياضة والكلام ده بالعكس بينشط عضلة القلب وبيفتح الشرايين وبيقلل احتمال الجلطات. فالأخ أندرياس هارتمان ده خلص من نتيجة البحث المفاجئة والغريبة ديت إلى أن يجب من على الناس أنها تغير من طبيعة العمل. يجب على أصحاب الأعمال أن هم يبدلوا في العمل بين الشفتات. يعني العامل ما يفضلش يشتغل نفس النوع من العمل المرهق ده على طول، يتحول من عمل شاق إلى عمل مكتبي فترة ثم يرجع للعمل الشاق وهكذا، بحيث أن ما يفضلش طول عمره في عمل شاق فيؤدي إلى تأثير على صحته. واللي قاعد يقوم يشتغل أي عمل كلما أمكن هذا يعني طبعا. البحث ده جميل ومنشور لسه يعني من أسبوعين فقط، وبيدل على مدى أهمية الرياضة في حياتنا. الأخ أندرياس هارتمان برضو بيوصي الناس كلها سواء اللي بيعملوا مجهود
في العمل او عملهم شقة، او الناس اللي قاعدة ان هم لازم يتحرك من مكانه كرياضة، يعمل رياضة، يجري كل يوم نص ساعة، يمشي كل يوم نص ساعة، بحيث ان هو يستفيد بالرياضة. ما يقولش بقى ان انا خلاص انا راجل بتعب في الشغل وانا يعني خلاص اريح بقى. كل ده هيؤدي الى تدمير صحته اكتر من اللي قاعد على مكتب ما بيتحركش، او اللي قاعد على طول بيتفرج على التلفزيون. هيدمر صحته وهيضر صحته بشكل كبير جدا. يعني اما نيجي نبص تلاقي نتيجة الابحاث دي متوافقة مع يعني ايات القرآن. القرآن بيقول لك خلق الانسان في كبد، يا ايها الانسان انك كادح الى ربك كدحا فملاقيه. يعني الكدح والتعب في الحياة يعني من الاسباب اللي ممكن تؤدي الى وفاة الانسان ولقاء ربه. على العكس من كده يجي دايما للدنيا يقول لك ايه، وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب. يعني الحياة الدنيا اللي هي الصحة والعافية وقاية من الأمراض دايما بتيجي من اللهو واللعب. ففيما يبدو أن ممارسة النشاط الرياضي بتؤدي إلى يعني إفراز هرمونات بتؤدي إلى تحسين الصحة وتنشيط القلب. طبعا من الهرمونات دي يتوقع يعني أن السيروتونين، وبرضه من اللاكتيك اسيد والحاجات اللي هي بتغذي القلب، حمض اسمه حمض اللاكتيك بتفرزه العضلات وده بيغذي القلب ويؤدي الى تحسين الصحة عند الانسان. ده مختصر ما جاء في البحث الجميل المنشور من الجماعة الدنماركيين. ودمتم بصحة وعافية، والى اللقاء في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.